الستيرنوهايد هنا اتقطعت نصين، بقت ستيرنو ثايرويد وبقت ثايرو هايرويد. دي البريتراكيال ماسل. هذه البريتراكيال ماسلز كلهم بيعملوا ايه؟ كلهم بيعملوا ايه؟ ديبريس اللارينكس. ليه بقى؟ دي ماسكه كده اهوت، هتيجي شاده الثيرويد كاسل تنزلها لتحت، والثيرويد كاسل من اللارينكس هتيجي شداه. ديت هتيجي شاده الهايويد بون، والهايويد بون متصل بالثيرويد كاسل هتيجي شداه. فحتى بتدرس اللارينكس وبتدرس الهايويد بون. كلهم. دي هتيجي شاده كده اهوت تدرس الهايويد بون وتشد اللارينكس معاه. ما عدا واحده بس. الثايرو هايرويد دي لما تشد تيجي عامله رفعه للايه؟ الاليفيت اللارينكس، لانها هتشد الثايرويد قافل لفوق. ولو ده ثابته تعمل لي ديبريشن لمين؟ للهايرويد بون. كلهم بيعملوا ديبريس للهايرويد بون واللارينكس، ما عدا الثايرو هايرويد ده الاليفيت اللارينكس. فهي شاذه في كل حاجه، شاذه في الاكشن بتاعها، شاذه في النيرف سبلاي بتاعها، شاذه في انها بتبقى موجوده في كل الجثث، وشاذه انها بتيجي في الامتحان، وشاذه انك ما بتعرفهاش. فبيبقى الطريق الاسهل ان انا اسقطها، ان انا اجيب لكم الثايرو هايرويد ماسل عشان تسقطها، صح؟ مش كده وبس، ده النيرف سبلاي حتى فيه شاذة. كلهم they are supplied by a nerve. هذا النيرف ده هو اسمه أنثى سيرفايكال. هذا النيرف بيغذي كلهم ما عدا واحده برضه بس هي تاني. يجي لها النيرف لوحدها من سيرفايكال واحد. فهي شاذه في كل حاجه. لكن النيرف سبلاي بتاع البريتراكيال all the pretracheal muscles are supplied by the ansa cervicalis except the thyroid muscle which is supplied by cervical one. أنسى يعني إنه بيعمل لوب، يجي نازل من فوق الهواء ويجي عامل لوب وطالع لفوق تاني، عشان كده سموه أنسى. عندنا في كذا أنسى في الأناتومي، في أنسى سيرفايكاليس وفي أنسى سبكليفيا، وهتاخدوا في النيورو السنة الجاية أنسى ليفيكولاريس، وفي أنساكيا سلامي. أنساكيا سلامي دي عارفينها؟ دي أغنية بتاعت أم كلثوم. أنساكيا سلامي، أنساك ده كده. عندنا ثلاثة أنسى زائد أنساك. أنساك الثاني. إيه؟ وريكارنت يرجع وأنسى يرجع في كتير جدا بيرجعوا في كلامهم. أنسى بترجع في كلامها برضه. ما انساك يا فلان يعني انا رجعت في كلامي. ما نقدر رجعت في كلامها برضه. كلمة انسى معناها ان عامله لون. انسى. ولاحظ ان هذه المسلز are supplied in its lower part by the nerve. يعني النيرف مش بيوصل لغايه الابر بارت، لا ده بيسبلاي اللور بارتس اوف ذيس muscles. يعني بيسبلاي اللور بارت بتاع المسل دي. It does not supply its upper end. ودي مهمة جدا. أحيانا الثيرويد بتبقى كبيرة قوي، وعشان تشيليها لازم تقطعي البريتراكيال ماسل عشان توسعي السكة، عشان تقدري تطلعي الثيرويد الضخمة دي. فلما تيجي تقطعي البريتراكيال ماسل it should be cut
at its upper end. Not at the lower end, because لو أنا قطعتهم at the lower end I will cut the nerve supply and they become paralyzed. عشان كده during thyroidectomy انتوا عارفينها اللي هي ايه؟ removal of thyroid gland. If there is a need to cut the pretracheal muscles, it should be cut towards their upper ends, as not to injure the nerve supply from the ansa cervicalis, who supply their lower ends. Otherwise, they become paralyzed. طب ما يبقوا paralyzed طز فيهم ونعمل ايه يعني؟ يفتح اللبن على الصوت حق الدرس. ايه؟ يأثر على الصوت حق الدرس. لا صوت اللارنكس لا ما يأثرش على الهواء مصر بتاعت اللارنكس شغاله زي الفل، الصوت زي الفل وكل حاجه. وفي مصر بتعمل البيشن لارنكس ثانيه وتعمل النهارده البيشن لارنكس ثانيه، يعني اي مشكله يعني. المشكله انك انت هتدفعي ثمن غالي. ازاي؟ واحده جايه لك عشان الجويتر ده عامل لها ديسفيجر، هي منزعجه من الشكل بالمنظر اللي في رقبتها، الحته دي مقلبظه وكبيره فهي منزعجه منه، فجات لك عشان مش عشان الثيرويد جلاند، هي ما الثيرويد جلاند ولا ماشي اي حاجه، هي ما المنظر بتاع رقبتها، فرجعت لك انت فاتحه وشاده ومطلعه الثيرويد جلاند وقطع البريتراكيال ماسل من اللور اند وعملت لهم باراليسيس. مش كده وبس، انت تروح دورت على النيرف بتقطعها كمان وايه وجيت قافله. ابص الاقي العيانه بعد شهرين بتجيلي بانذر انلارجمنت ديس اريا، لان هذه البارالايز ماسل والريلاكس هتعمل لي ماس، هتجيلي العيانه تاني، بس المره دي بقى مش بتيجي ايه؟ بتجيب خاطر. هتيجي داخله في الدكتوره، انا الدكتوره بوم هتستخدم السيف دهوت دايما كده الخشب قدام الجسم، عارف انك انت عملت ايه؟ ليه؟ هتقول بص يا دكتور انا جبت ودفعت لك الفلوس كلها